السلام يا الكل، مرحبا بكم في أول فيديو معنا في الشين. اليوم بما أنه الوضع معناها حظر تجول وحظر صحي والعباد في ديارها قلقة، حبينا نوريكم كيفاش نجمو نستغلوا الوقت هذا باش نلمدوا الفلوس من الانترنت. باهي، فما برشا طرق، لعل من أحسنها جمع العملات الرقمية. اليوم باش نركزوا على عملة رقمية وحيدة اللي هي البيتكوين. هذا ما يمنعش اللي فما برشا عملات أخرين تنجم تلمدهم ونجم نطرقوا لهم في فيديوهات أخرى إن شاء الله. سوم البيتكوين اليوم قرابة 20 مليون، وفما برشا سيتات يعطيوك البيتكوين بلاش، جوست تعمل حاجات بسيطة تاخوها بلاش. باهي، الأمور تفرق من سيت لسيت، فما اللي يعطيك شوية، فما اللي ما يعطيك معناتها، فما اللي ما عندهمش حتى مصداقية، جملة وكذبة. أنا جيتكم اليوم بأحسن السيتات اللي عرفتها أنا، وإن شاء الله في فيديوهات أخرين نوريكم سيتات أخرين ونطرقوا لبرشا حاجات أخرى. السيت متاع اليوم هو كوانتبلي، خليلكم اللين متاع السيت في الديسكريبسيون إن شاء الله. وتويك نشوف كيفاش نخدم على السيت هذا. باهي، تعمل ريجستر، تعمل كونت في السيت، اسمك، الايميل متاعك، تحط مود باس وتعاود تكتب وتعمل كريت يور اكونت. انا بما انه عندي كونت دونك نعمل لوجين، نكتب الايميل متاعي، مود باس، فوالا ريكابتشا، لوجين. باهي، هذا هو الموقع. كما تشوفوا لهنا عندي قرابة $5 لمتهم في كيك جور. عندي برشا نعرفوا الموقع ونخدم عليه، لكن ما عرفتش السبب متاعو، وبالتالي هذوما لمتهم معناها في الايامات الاخرى هذه، وحبيت ان نعطيكم الاكسبيريونس بتاعي. باهي، نبداو لهنا. هذه شني الرينبو؟ هي تدخل تحكي، ستارت تشاتينج، كبرو جنرال، تدخل تكتب تحكي مع العباد لهنا هذوما مستعملين متاع الموقع، تدخل تحكي معاهم، تكتب بالانجلي اي حاجه نمبرت كوا معناها. هذه كانت حمراء، كي تولي خلي تقعد تكتب لهنا، تكتب تبع حتى ميساج برك، تستنى كالك مينوت تولي هذه خضراء، ويعطيك هنا بورسنتاج. البورسنتاج هذه انت باش تاخذ منها، تاخذ البورسنتاج هذه من هنا، معناتها اذا كان عندك 0.03% راك باش تاخذ 0.03% من هذوما يمشيو يزيدوا، توصل حتى ل 40,000 كوينز وتاخذ البورسنتاج نتاعك. البورسنتاج نتاعي انا ضعيفه خاطر بقيت نشرط ياسر، معناتها ديما ناخذ من هنا. انت كي باش تبدا من الاول باش تبدا بورسنتاج قويه تاع 2-3% اللي هي معناتها حاجه باهيه ياسر. فوالا جوست كل ما تولي هذه حمراء تدخل تكتب ميساج، تستنى شويه تولي خضراء، كون حاجه سهله ياسر. باهي، الحاجات الاخرى رول هذيا تدخل كل بريود ولا انا ما عنديش برشا من اللي عملتها، دونك منجمش نعاود نعملها. تلقى لهنا رول تنزل عليها، يعطيك بارازار نومبر ما بين الواحد والمية ألف.
إذا كان العدد جاء ما بين 71,000 تاخو 10، إذا كان من 70,000 ل90,000 تاخو 14، تتراح داك 110 كونت. والواحد كوينت راك تشوف معناتها 50,000 كوينت قداش عطاوني من بيتكوين، معناتها البورسنتاج هذيا باهية معناتها. فوالا باهي. فما زادا انك تدخل تشوف اشهارات تاع سيتات، تدخلك تشوف اشهار وتاخو منو كل شهر تاخو القطاع اللي يعطيهالك. مثلا هذا تقدر تتفرج فيه 11 سكوند تاخو 12 مع ندخلو. فما فوت في السيت انه ميعطيكش قداش معناها تزيد تقعد، دونك تولي تدخل كل مرة هكا أبخي معناها إذا تعدى الوقت تدخل تشوف قداش مازال في 0.7 سكوند. ما فهمتش علاش معطوش هنا معناتها قداش مازال باش تقعد 4 سكوند. فوالا. وباش تأكد لي انت ماكش روبوت كيف كابتش هكا يقولك اعطيني مشروم، نعطيو هذا your view has been recorded، معناتها سي بون هاك خديت معناها لفلاش القطعة تاعك. باهي. فما بلاي دو ملتيبل هذيا كيما نقولو لعبة متاع قمار، أنا ما ننصحكمش بها لأنها قمار، وزيد البورسنتاج تاع انك تربح ضعيف ياسر معناها، دونك ما ننصحكمش بها. اما ما يمنعش لي انا باش نوريك كيفاش تخدم كيفاش تلعب اللعبة هذي. باهي. فوالا. على قد ما تحب تحط انت على قد ما تحب تحط انت بتاع تحط القليل تحط 10 100 1000 10,000 باش تحط كاستم معناتها تحط انت الرقم اللي حاسك بيه. باهي. نلعب باش نوريك كيفاش ستارت راوند. إذا كانت تطلع لك تختار واحدة، إذا كانت تطلع لك كولور تربح إذا كانت تطلع لك مش كولور متربحش معناتها ولا ملونة ذيك تعطيني 14 كوين. نزيدو 21 معناها ب10 ب 21 و كوين سي بون. إذا كنت تحب تكمل إذا كنت تحب تاخو ديك سي هما اللي يطلعون اللي مهمش كولوري جوست جري. فوالا. نرجعو للموقع بتاعنا. هذيك حاجة من الحاجات. فما فيديو باهي. فما حاجة نسيت نقولها لكمش انو كي تكونفيرمي الايميل نتاعك يعطيوك 100 قطعة. وتوا كان نمشيو لأهم مصدر نتاع ربح اللي هو المهمات. المهمات تلقاهم في اوفر وورز هنا ولا كومبليت سيرفيس. باهي. ولا تلقاهم تو سامبلومون فوق لهنا يطلعون. فوالا هما. إذا تصب الابليكاسيون تاع كوانتيبلي اللي هي تلقاها في البلاي ستور وتحل بالكونت نتاعك تاخذ 500. وثم مهمات اخرين. هذايا استبيان، هذايا تصب كاس الكلاش. فوالا برشا وحدات. هذايا استبيان زادا. في الاستبيانات ننصحكم ضروري تدخل الاستبيان هنا كومبليتي صفر. انا خدمت استبيان لكن ما نجمش نعاود نخدمو كان بعد مدة. تدخل يدخلك السيت تاعك باش تعمل استبيان. ننصحكم انكم تكتبوا شوية في الإجابات نتاعكم خاطرهم حاجتهم كاتيجوري معينة. إذا كانت توفر فيك المواصفات يعديو الاستبيان وتاخذ فلوس. إذا كان ما توفرش فيك المواصفات نتاعهم ما تاخذش فلوس. دونك باش نعاونكم أنا إذا سألوكم على السفر ولا حكاية قول راك تسافر برشا مرات في العام. إذا كان سألوك على الفلوس اللي تاخذها قول عندك برشا فلوس، خاطر هما باش يبيعوا لك البرودوي دونك حاجتهم بعباد عندها الفلوس. فوالا هذا هو. دونك فما برشا حاجات أخرى. أنا واحد من الناس جربت لعبت الوار ماشينز هذيا، خديت 16,000 قطعة
لعبت لوردز موبايل. لعبتها وعجبتني، وحتى بعد ما كملت الأوفر وخديت الكوينز متاعي بقيت نلعب فيها. اليوم معناتها حاجة مهي ضرورية تنجم تصب الأبليكاسيون تلعبها وبعد تفسخها. إذا كان مفهمتش شنيا المهمة اللي يطلبها منك تنجم تحطلي في كومنتير وأنا نهبطلكوا فيديو إن شاء الله كيفاش تلعب وتربح. دي يدخلك الكويز، أسئلة معناها تجاوب على 10 أسئلة. تنجم تلقى الأجوبة في الجوجل، تكتب كويز CS GO كونتر سترايك سورس جو، وفضل الكويز هذي على 4 على 500 كوينز. فما حاجات تختمهم بالاندرويد هذه بالموبايل، فما حاجات تخدمهم بالاندرويد، فما حاجات تخدمهم بالابل كيما هذي تلقاها هنا. فما حاجات يخدموا على الكل معناها اول بالبي سي بالتليفون اللي هو ولا برشا حاجات برشا فلوس في وقت قصير تنجم تعمل برشا فلوس. هذا هو. باهي كي تقولي $5 معناتها سوم صغيرة ياسر ما تعمل حتى شي، لكن كي تخدم على برشا سيتات وتلم الفلوس هذي نوريكم كيفاش نعملو كيفاش نلموهم الفلوس هذوما. نعملو وولت اللي هي محفظة بالعربي، نوريكم كيفاش نعملو وولت في الفيديو آخر إن شاء الله تابعونا. وبعديك تعمل ويدرو، تحط الأدريس تاع الوولت نتاعك وتحط قداش العدد تاع بيتكوين اللي حاجتك باش تبعثو. أقل حاجة 50,000، أنا قريب نوصل هنا 49,637. فنعملكم فيديو كيفاش بعثت للوولت وكيفاش حتى نخرج الفلوس من الوولت لفلوس في يديا معناها فلوس. في فيديوهات أخرين إن شاء الله إذا كان الفيديو الخاص سكسي معناها ومزح، ونوريكم زادا سيتات أخرين باش أنتي تنجم تخدم على قداش من سيت فرد وقت باش تنجم تلمد برشا فلوس. إذا كان كل سيت يعطيك $5 في نهارين وأنتي تخدم على 5 سيت ولا حتى أكثر، فتولي سوم باهية وتولي تنجم تربحك برشا فلوس من غير حتى تعب. تشوف حاجة بسيطة ياسر في داركم على البيسي بتاعك. إن شاء الله نكون نفعكم حتى بشوية، وننصحكم تدخلوا للدومين هذا حتى إذا كان ما ربحتوش من السيت هذا ولا من السيتات اللي بعده باش تتحمس باش تدخل الدومين هذا. والعباد اللي بدات ماهيش خير منا ماهيش خير منكم، وإن شاء الله نوصلوا لحاجة باهية وردوا بالكم على رواحكم، وربي يحمي بلادنا وربي يحمي العالم الكل والإنسانية الكل. والسلام.